وهاك المبادرة هذه راح تزيدهم que ce soit sur le plan technique et même sur le plan budgétaire. على بالكم الكلفة تاع هذا تاع transport في موسم، تعرفوا الجزائر c'est راهو بلد قاره، ان شاء الله راح تعاونهم في الكلفه، وان شاء الله هذا الكلف هذا واش يقتصدوا يرجعوها في تكوين الشباب ان شاء الله. شكرا جزيلا. شكرا.